الليله كنتمناو حتى انا باسم المسيرين في الشارع، المسيرين، اللاعبين، المشجعين، جميع حتى من الشيفور ديالنا، الطاقم ديالنا، من المشكل. كنشكركم عاوتاني على هذا حسن الضيافه، وكنتمناو نرجعوا مرة اخرى اكثر من هذا الشيء اللي درناه، وكنتمناو فيما قريب غنرجعوا عاوتاني عندكم هذه المجموعة واكثر من هذه المجموعه، المسيرين ديالنا كاملين واللعابه ديالنا كاملين، ال minimes وال cadets وال juniors والمحبين ديالنا. كنتمنوا لكم التوفيق وكنتمنوا العفو لهاد الدراري هادو، وشكرا بزاف بزاف بزاف. ولا خدنا راه رياضي، راه من المحبين ديال ريال مدريد، ياك؟ Capitaine d'équipe. غادي كنشكروا هاد الناس المؤطرين ديال هاد ال centre اللي عيطوا لنا المرة هادي، اللي اول مرة كتكون كما كانت في التيرا. كنشكروا بزاف على الاستضافة اللي استضفونا فيها في هذا المركب، وكان بالنيابة على جميع اللعابه ديال اولمبيك التيرا ولا النادي اولمبيك التيرا، انا كنتمنوا العفو والشفاء لهاد حنا كنحسبهم خوتنا ولا عمامنا، حنا منهم هما منا. يعني بنادم يشوف واحد الحالة ديال الناس والناس اللي كيتعاملوا معاهم حتى هما، الله يحسن العوان، راه اي واحد صعيب عليه يتعامل مع واحد بحال هذا. كنتمناو لهاد الناس هادو يجيو من هنا لقدام، عوض يكون centre واحد في الشارع يكونوا جوج ولا ثلاثة السونطرات، وكلشي ان شاء الله يدوز بخير وعلى خير ان شاء الله. ديال اولمبيك تشيرا كنسجلوا هذه البادرة هذه اللي هي بادره كنعتبروها بادره متواضعة، وبادره اللي حاولنا اننا باش نخرجوا اللاعبين ديالنا ولا كذلك ال groupe ديالنا ديال اولمبيك تشيرا باش نقوموا بهذه الزيارة هذه لهذا المركز هذا اللي هو يعني هاد الوليدات كنحسوا بهم وكيحسوا بنا، وكنظن بانه هذه ما هي الا بادره اولى. وبعض اللاعبين اللي صراحة اللي قلنا لهم راه غادي نديروا الزيارة كانوا متحمسين وكانوا واحد الحماس كبير باش يجيو يشوفوا هذا المركز هذا ويشوفوا هاد الوليدات. وانتم كتشوفوا يعني صراحة انه كان واحد التعاطف كبير بين اللاعب وبين هاد الوليدات هادو اللي كان كما قال كاين اللي كنعتبروهم ولادنا وخوتنا والعائلة ديالنا، وحنا منهم وهما منا. وكنشكر الادارة ديال هذا المركز هذا اللي استقبلتنا الاستقبال بهذه الحفاوه هذه، وكنظن اننا ان شاء الله نعاودوا زيارات اخرى باش نحسوا بان راه قراب لهم وقراب لنا. ومرة اخرى شكرا للادارة كلها، للمدير ديالها والرئيس والاطر، وكذلك الاطر اللي رافقوا اللاعبين باش شرحوا لهم الامور اللي ما كناش كنعرفوهم صراحة، لانه دخلنا لواحد الجناح اللي كان الوليدات حنا كنا بغينا ندخلوا، ولكن هما نبهونا وقلنا بانه راه يعني كيكون يعني الاعاقة هي متفاوتة تسمو، ولكن الحمد لله من اللاعبين اكتشفوا واحد الحاجة اللي هي لابد انهم اكتشفوا اللي غادي تساعدهم في الحياة ديالهم اللي مستقبلية. واخيرا شكرا للجميع. تسناو تسناو اخويا. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة سي كيلي قال كلشي يعني مريناش. الرئيس راه قال لي غادي يقول. المهم كنشكر الادارة ديال ال centre ديال الشيره على الاستضافة ديالهم، كنتمناو لهم مسيره موفقة ان شاء الله. وهذه راه بادره ماشي غير ما غاديش نعتبروها حنا البادرة اول مرة ولا، كنتمناو ان شاء الله تكون بادره باقي غادي يكون واحد التنسيق بيننا وبينكم ان شاء الله باش نشوفوا شي مسائل، لان مازال ما عندنا واحد البرنامج باش كتخدموا في هذا ال centre. ربما ان غادي يكون واحد التنسيق بيني وبينكم، وان شاء الله كنتمناو باش كلشي المكونات ديال الفريق، لا من ال minimes لا من ال cadets من ال juniors من la zone، كلشي غادي نديروا واحد ان شاء الله واحد الزيارة تكون زيارة كاملة شمولية ان شاء الله. وكنتمنى لكم تسمحوا لينا على المؤطرين ديالكم والاساتذه اللي كيشرفوا على هذا المركز، والسي واحد راه ديما كنجيو عنده، راه الاشارة الابواب ديالو مفتوحة، ما عمر زعما كاين شي باب اللي هو اللي مسدود باش يقول لنا لا. وحنا حتى حنا راه خصنا نديروا تكرار الزيارات ان شاء الله، لا حنا ولا الفريق ديالنا. وكنشكر الجميع والحضور. شكرا. اتفاقية ان شاء الله، الله يكون بخير ان شاء الله. الله ما غيخيبنا تعاوننا معاه. السي واحد غادي يقول لنا واحد شي كلمة. اولمبيك الدشيره بجميع المكونات ديالها. من المكتب المسير، لاعبين، اطر تقنية والمكتب الاداري وجميع التقنيين او الممارسين داخل هذه الجمعية ديال اولمبيك الدشيره. صراحة هذه بادره طيبة اللي كتستحقوا عليها التشجيع و باسم سواء الاطر ديال المركز ولا الاطفال ديال المركز ولا الجمعية المسيرة والاداره، فانا كنشكركم على هذه البادرة هذه، وكنتمنى كما قالوا الاخوان على انه باش ان شاء الله تبقى هذه البادرة هذه، ولما لا انه تاثر باتفاقيه ولا اي حاجه. وحنا المركز ديالنا راه اشارتكم في اي حاجه، عندنا تجهيزات في شي مسائل اللي ممكن انه تستغلوها كرياضيين او لا اي حاجه. donc وكذلك نفس الشيء نقدروا حتى حنا الوليدات ديالنا انه من خلال ان شاء الله هذه السنة هذه، دابا حنا بقات لها فيها غير 3 شهور، donc راه كملات، نشوفوا انه بالنسبة للسنة المقبلة على انه الوليدات ديالنا نبرمجوا لهم بعض الزيارات والتدريب ديالكم، انه يجوا يشوفوكم نتوما كتدربوا، puisque جيتو نتوما وشفتوهم هما خدامين في les groupes ديالهم، في الاقسام ديالهم. فان شاء الله حتى حنا نتمناو انه نجيبوا لكم الوليدات وانتم كترينيو، ويجوا حتى هما يجلسوا ويتفرجوا فيكم وهذا، donc ويكون واحد العلاقة تكون طيبة اللي تجمع بيناتنا ان شاء الله. واخر كلمة ديالي، كنتمنى لكم التوفيق في المسيرة الرياضية ديالكم كلاعبين، كنادي اولمبيك الدشيره، لان كيهمنا هذا النادي هذا، لان النادي ديال المدينة ديالنا ديال الدشيره اللي متواجد فيها هذا المركز. فانا صراحة انه كندعي معكم في هذا يوم الجمعة على انه الله يوفقكم في المسيرة الرياضيه، والله يوفق اولمبيك الدشيره. تحية رياضيه. اضحك يضحك الشاب ويضحك الشاب. ياك.